يلا يلا نتلقى القمر. ابليس جانا وحضر، يلا نتلقى القمر. زفها يا بيها غاية تبين لكم بالنهاية. زفن يا خواتي بالأحزمة والعبوات، بلكي تفقس بيضاتي واحد يدمر البلد. داعش اسم الولد، ما اريد اكرر بعد. قفت فوقك قفت، قفت فوقك قفت، احنا المنتظرين. قفت فوقك قفت، احنا المنتظرين. قفت فوقك قفت. ادعوا له يلا ادعوا له يذبح بشر قلوله. ادعوا له يلا ادعوا له بالدين يلعب جوله. بكسة البيضة وهم طلع دعوشي، شربوا حليب واصل ما مغشوشي. بكسة البيضة وهم طلع دعوشي، شربوا حليب واصل ما مغشوشي. انطوا سلاح وجهزوا له جيوشي، انطوا سلاح وجهزوا له جيوشي. شايل رايه عند الغاية قاب هواي حزب يديه. حرمنا كل شيء إباحي إلا جهاد النكاحي. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. كل من يخالف نجلده نقبض على الراس شده. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. حرمنا شرب السجارة هجرنا كل النصارى. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. فرحان فجر بشدة مع الرسول يتغدى. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. واللي تأخر ثواني خلونا يغسل صواني. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. خالفنا رب السماء نختم جميع النساء. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. جينا لهدم العراق احنا وبعض الرفاق. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. هي ظلت عيون ما ظلت عيون. خدرت شاي خدري، خدرت شاي خدري، عيوني لنا خدرة. بابا، بابي، سويت لك شكل شاي impossible، يخبط beautiful. يا بودعتك هسه توصمك على شاي وجيت انت. قلوب زواجي. سبحان الله. بابي، عندي موضوع صغير وياك. اريد اروح البيت صديقتي نص ساعة وارجع. حجي حجي مروتك فدوى اروح لك، ما ندري الشوارع ايش بيها ما بيها والدواعش منك. سكتي. لا لا لا، انا هم وراي طلعه. امشي روحي بدلي، اوصلك البيت صديقتك وامر من هناك على الشيخ وارجع عليك اخذك واجي. فدوى اروح لك. بل الواقع يلا افتهم قاريهن هذني. اسمعيني زين، راح يوديك بس ماكو تاخير. ابد ابد ابد. شربتوا coffee. سيدي انا عندي فكرة نسوي برنامج. شنو هذا البرنامج؟ هذا البرنامج نكتشف من خلاله المواهب اللي تدعم دولة الخراف، وبهذا نقدر نصنع ريعان. يا مواهب يا مواهب، يعني هو بحجة المواهب يريد يغني وبحجة البرنامج يشوف على البنات. لوتي ايش؟ مخربط. ايش؟ تقول لي شو مسوي لك؟ عوف الرجال يشتغل. يا اخوي كل شيء ما يعرف يسوي، بس واحد لوكي. اسكت. شكرا سيدي. انا موافق بس بشرط. شنو الشرط سيدي؟ وما بيه رقص وما بيه هجع، هوا بس. تا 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 تا. ايش؟ حتى لا بيه هجع عادي. اصلا تجيب لك طماطيات زرعات بالستوته يجموعها بالدرب من اللي سوق مال سنة. شنو شده معمل مال معجون؟ عنده مخازن خير من الله. مايه انتشروا. اوه لا مرة شلون شغلها؟ لك فهد قول فوده جيب لي شاي. لا بصب شاي الفوده. صاد اقول فوده. تفضل. انت شنو اللي خلاك تصير شرطي داعشي؟ اريد اطب للجنة. ما سمعت زين بالله عيد لي. اريد اطب للجنة. يا جنة هاي يابا، مو جاي اشوفهم شلون جاي يذبحون بالناس ويقتلون بالاطفال ويهجرون باليزيديين والمسيحيين. شنو اللي جابهم؟ يصيرون ويانا حتى راتب نعطيهم، يعني عباديات. زين ليش ما تصير انت وياهم؟ هسه انت شو عليك بهذا الحكي؟ ما عليك. والله انت ريح الجنة ما شمها، السيخ ما يقبلونك، هذول السيخ انقز ملة ما يقبلونك. يجي طب للجنة. خلينا نشوف. خلي يسبحوا يلا بعدين يطبقوا الدين. مو شرط السبح، مو شرط بالشريعة. اي مو واجب طبعا، اللي فشكشكك والصابونه يجوز تضوجك الصابونه، وتبذير تبذير بالماء فوده. والله صح. رائد وراجي. نعم. يلا قوموا اختاريناكم ويانا لجنة التحكيم برنامج المواهب داعش Got Talent. شنو هاي النوب؟ قوموا هناك تفتهم ويانا. جيبوهم. رفيقي؟ نعم رفيقي. هاي شلون اصير ويانا بالبرنامج؟ اي رفيقي هي هاي. ها؟ شنو هذول؟ رفيقي انت ببحثيتي. هي هاي مال غنم رفيقي وبعثيتك، وبعثيتك انت خبره. اي ابو بعثيه. ايش؟ وشنو وانا كلمة. احنا خلصنا وما خلصنا. انت الظاهر عليك يراد لك جلده. جلدوه. عمي ما حد يجلده. عمل ماكو عمى عمك، السواني عمك ياهو، عمي ما حد يجلده. ما اريد اجلده حالي مودك. انت زوجي؟ ما زوجي انت شنو انت ما تقول لي قاضي؟ ما لك شغله بيه. اختاريناك. على قلبك والله ظل على قلبك. ويانا بالبرنامج يلا تعال، وانت الفرافره اللوقي تعال. تعال تعال خلينا نفيدك عمك. تعال اليوم اخبصك جلد، تعال تعال. تعال يلا دور. عافية عليك فهد، تحملت كل هذا الجلد على مود المختار؟ انا بخدمة عمي، اروح فدوى لعمي، اضحي عمري لعمي. عمل العماق وموت الخلاف وقبر اللفاق. حلو على عيونك خوش عليك لوقي. لوقي ما انجلد على موته والشطوبة اللي يشطوا وما راضي عليك. لو ذابحيني. خلاص يا حضروا نفسكم، باكر عندكم تصوير برنامج يمهم اسمه داعش Got Talent. يا بدي تشفوا شرهم يا معودين، ذولا مو بشر، هذولا وحوش. داعش جاهز للشعر الممتاز، تمتع مع شامبو داعش قبل ريحة كريهة، تمتع معنا شامبو داعش جاهز، وهذا الشامبو هو يسوي الكبشة الأصلية، وهذا الشامبو شوفوا شامبو الله، شامبو داعش جاهز للشعر الممتاز، وهذا الشامبو داعش للشعر الممتاز، وهذا الشامبو. أهلا وسهلا بكم أعزائي الملحدين من قناة دمبيشي الفضائية وبرنامج داعش Got Talent. قبل البدء نحب نرحب بلجنة التحكيم الأستاذ الفاضل قتادة، وأيضا نرحب بالأخت الكبيرة الفاضلة كوشة. كوشة بدل برنامج صديق كذي. وأنا متحدثكم حنظلة. أهلا وسهلا بكم. ومع المتسابق الأول يتفضل ويانا إذا كان جاهز. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو هالمعاني مال دراب؟ تكوري فرفوري. شنو موهبتك؟ أنا أستطيع أن آكل أي إنسان ب5 دقائق. شنو تمساح؟ انسان؟ هي انسان. شنو سعلوه؟ ضبع؟ هاي موهبتك تاكل بشر؟ قوة تاكل لك سعلوه على ريجك؟ مريض. انا عن نفسي. تفضل. موافقة. شكرا. اريد ابغي منك شيء جديد. في شيء خنبشة. لو تحبون تجربون اختاروا اي شخص هسه واتي. من عندنا؟ لا عمي لا. لا ان شاء الله نشوفك بالنسبة يعني بالحلقات الجاية اكيد شيء اقوى. قتادة هذا جسمه ربعه ماتوا موت الله تدري بيه. جسمه مملح وتايخ حتى الك هذا اله بيك عطين، اذا ما يطلع عيونك شلون سمك ما تزينه؟ جرب بيه. لا. خوي جرب بيك يا ابو لحم الطري. اني؟ يا ابو لحم الغزال حتى لحم موتنا هذا ما يصير. انا بالنسبة لي اليوم سبت، يعني تريد تسوي الثالث مال الاثنين؟ انا موافق عمي، موافق. طيب ناخذ راي اللجنة؟ انا موافق. انا عن نفسي؟ ما عاد. اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا. السلام ورحمة الله وبركاته. بعد ان سمعنا امزين ما اكل قتادة يا عمي والله لعض بي قتادة. Next. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو موهبتك اخي؟ انا اقدر افتح حزام الناسف واضغط على التفجير، وقبل ما افجر اكون خارج هذا المكان. اكيد. شنو بربه شاطر؟ انا كيف؟ اعظم ساحر، شلون تسوي هاي بالله؟ انا ما مجرب، تحب اجرب هسه؟ لا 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 تجرب. لا انا اذا اموت بالتفجير لا تدفي، اتخبل اذا اموت. اذا متت بعد شلون تتخبل؟ بعد هاي شو تسوي؟ انا عن نفسي. اي بلا. ما موافقة. هذا التفجير موجود دائما، انا ابغى شيء سلس. شيء يعني شنو؟ شيء ما موجود. عم انت انتقلت ويانا المرحلة الثانية احسن ما ننتقل لرحمة الله. انا بالنسبة لي شو تقول؟ بعد التفكير. هو شوية ما راضي. لا انا راضي، ابن راضي شنيشين، بس اريد اسالك سؤال، انت ايش تاكل؟ متسلق؟ شو طويل؟ يلا تفضل ويانا، فزت بالمرحلة الثانية. لا يعني ما اسمع منك شيء. لا مستحيل. انا اريد اقامات، اريد يعني هاي السكاكين. هذا موجود. Next. شوف المتسابق الثالث. السلام عليكم. انا اول ما شفتك قلت هذا تماما. شنو موهبتك؟ أنا مطرب تائب بفضل داعش. أنت تبت؟ من المرض؟ مطرب تائب. العفو، حسبالي يقول تبت يعني. أنا السعيل وإلك؟ أنت عندك أغنية قبل فترة شفناها في هذا الثعلب فات مو إلك؟ أنا سويت ضجة. الثعلب فات إلك. عندي أغنية مهداة لداعش أغنيها. والله تفضل خلينا نسمعها، ولو صوتك أنت كأنك بالع لك مقدم. عرفوني او بكرهها تعرفوني اني. انت مكنسة، مدرسه. مكنسة زينة يعني، هذا مكنسة زينة. شكرا لك، شكرا لك، شكرا لك. واخ عزيز، انتقلت ويانا المرحلة الى جهنم وبئس المصير. نعم. خلوني احكي. تفضلي تفضلي. لا خلاص انا جوعانة. انتقلت ويانا الى رحمه الله، تفضل. يعني انا باللجنه بس شوية، هذا اللجنة هذا مطرب، مطرب عن الطعام، هو مطرب عن هذا. لا بقى يغلط عينك الثانية. ابليس جانا وحضر، يلا يلا نتلقى القمر. ابليس جانا وحضر، يلا نتلقى القمر. سفها يا بيها غاية تبين لكم بالنهاية. زفن يا خواتي بالاحزمه والعبوات، بلكي يفقس بيضاتي واحد يدمر البلد. داعش اسم الولد، ما اريد اكرر بعد. قفت فوقك قفت، قفت فوقك قفت، احنا المنتظرين. قفت فوقك قفت، احنا المنتظرين. قفت فوقك قفت. ادعوا له يلا ادعوا له، يذبح بشر قلوا له. ادعوا له يلا ادعوا له، بالدين يلعب جولة. مكسة البيضة وهم طلع دعوشي، شربوا حليب واصل ما مغشوشي. مكسة البيضة وهم طلع دعوشي، شربوا حليب واصل ما مغشوشي. انطوا سلاح وجهزوا له جيوشي، انطوا سلاح وجهزوا له جيوشي. شايل رايه عند الغاية، قاب هواي حزب يديه. شايل رايه عند الغاية، قاب هواي حزب يديه. حرمنا كل شيء اباحي الا جهاد.